السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أهلا وسهلا بكم متابعينا الكرام في فيديو جديد من قناة وموقع تداول بنفسك. في هذا الفيديو راح نعرف مثال على سيلفر بولت، يعني غالبية الفيديوهات القادمة إن شاء الله راح يكون فيها أمثلة عشان بالمرة نشوف طريقة التنفيذ ونعرف كيف يتم التنفيذ في الرصاصة الفضية أو السيلفر بولت. الآن احنا في الساعة تقريبا 9:57 قبل 3 دقائق من بدء الوقت الثاني اللي هو الساعة 10 صباحا بتوقيت نيويورك. احنا اليوم في يوم الاثنين 20 نوفمبر 2023. خلونا نعرف أول شيء معلومة على السريع كذا. هذه المعلومة قلتها لكم من قبل وزيد أقولها لكم الآن مرة ثانية. هذا الفيديو مقدم لكم برعاية ايرون تو تريد، واللي بالمناسبة عندهم عرض للتحقق من هذا العرض يرجى زيارة الروابط أسفل الفيديو. الآن قبل ما نبدأ في البحث عن فرصة للبيع أو الشراء، خلونا نعرف ليش راح نبحث عن البيع أو الشراء. خلونا نستذكر مع بعض المعلومة اللي تقول إن في 3 مراحل للسوق، يجي accumulation وبعدين manipulation بهذا الشكل وبعدين distribution في الجهة الثانية. هذه عادة اللي هنا تحصل في جلسة آسيا، واللي هنا تصير في جلسة لندن ونيويورك مع بعضها، وهذه تصير في جلسة نيويورك، والعكس تماما في مسألة الشراء. فالآن احنا وين؟ خلونا نرجع للسوق ونشوف احنا وين وش اللي صاير عندنا. الآن احنا هنا بدأت الساعة 10. خلونا نبدأ من بداية اليوم. خلونا ناخذ لغاية الافتتاح هنا بهذا الشكل. فاحنا عندنا آسيا زي ما احنا شايفين هذه باللون الأحمر، فصار فيها الاكيوميليشن هنا وبعدين بدأ المانيبيوليشن هنا، ولكن حتى الآن ما حصل الديستريبيوشن. احنا نرجح انه يحصل. الآن عندنا أخذ سيولة هنا، وحتى لو نرجع لباقي الأيام نلقى أنه في أخذ سيولة من الأسبوع الماضي في هذا المكان وفي هذا المكان. تمام. والآن إحنا ننتظر على فريم الدقيقة يصير ماركت ستراكشر شيفت. وين هنا؟ حتى لو لما جينا على فريم الدقيقة صار فيه جودة سوينج اللي هي تحصل ما بين الساعة 9 والساعة 10 غالبا. إذا ننظر للبيع يكون في قمتين متتالية أو 3 زي ما إحنا شايفين هنا عندنا. الآن إحنا ننتظر يصير عندنا ماركت ستراكشر شيفت في هذا المكان بهذا الشكل، وبعدين نشوف إذا كان بيعطينا واحد من الانتري موديل. لا يخيفكم الرالي هذا اللي حاصل هنا، هذا شيء طبيعي إن نشوف السوق بعد كذا يتغير اتجاهه. طبعا ما اننا ننتظر لسه ما حصل عندنا شيء. مش كل الايام اللي مثلا يكون السوق فوق اسيا بهذا الشكل خلاص معناته بيرجع هذا المانيبيوليشن بيرجع. لا، احيانا ممكن يستمر، ولكن بعض الاحيان نظره خاطفه على اتجاه السوق في الفتره الاخيره تخبرك وش اللي ممكن يصير. طبعًا واحد من أفضل النماذج عندي، هذا ما بعد تكوّن لحد الآن، ولكن واحد من أفضل النماذج عندي إنه لمّا يكون يعطي range قبل الدخول. هذا واحد من أفضل النماذج بالنسبة لي. أصبح الmarket structure shift عندنا هنا في هذا المكان. نبعد أمرنا شوي. هنا تم أخذ الlow، فبالتالي هنا مكان الدخول. تم أخذ الlow هنا في هذا المكان. مكان الدخول هنا بناءً على ماذا؟ بناءً على هذا الموضوع هنا. أحيانًا في يسمى بleft behind أو إن السوق يتركك خلفه وما ياخذك معك. غد نشوف اليوم، ولو أعطاني fair value gap هنا أنا ممكن أنزل fair value gap هنا، لأن هدفي راح يكون somewhere هنا. الآن إذا تم العودة تحت هذا السوينج الموجود هنا راح يكون دخولي على هذه الشمعة الموجودة هنا الخضراء. ممتاز، أخذنا الآن السعر. أنا دائما أحط الهدف ما أحطه على طول، نزود نقطتين كذا في الأعلى يكون الهدف عندنا في هذا المكان. الآن خلاص شايفين هذه كلها خلاص انتهى الموضوع. هذا الكلام كله ما له داعي. أنا أحب أشوف الشارت نظيف قدامي. لو جينا نحسب مثلا من هنا إلى هنا والهدف نلقاه ممكن 5-1 تقريبا، 5-1. جميل جدا.
الآن بدأ السوق يعني يعطينا إشارات إنه فعلا مكان دخولنا مكان سليم، ولكن في النهاية السوق ممكن يسوي أي شيء. الآن لما نقول السوق يخدعك لازم تركز في هذه المعلومة. الآن لما تجي أنت تشوف هذا الصعود في هذا المكان في البداية، في بداية الأمر، في بداية افتتاح السوق، تشوف هذا الصعود، تشوف بعدين فالو ثرو، يعني شوي يحفز الواحد انه يشتري، تجي تقول والله خلاص السوق مستمر، اليوم باين انه يوم بنروح فيه لعنان السماء، ولكن تتفاجأ بعد كذا ان السوق بدأ يرجع تدريجيا لغاية ما حتى ممكن يأخذ هذا اللو الموجود في هذا المكان. فأنت في الأماكن العالية تبغى تكون بائع أكثر مما تكون مشتري. يعني أنا في اليوم اللي أجي أبحث فيه عن البيع أحب أن السوق يرتفع بهذا الشكل. ليش؟ عشان يعطيني إمكانية لأني أبيع. لكن لو أنا جاي أبغى أشتري والسوق صعد، حتى لو دخلت تلقى دخولي خفيف جدا وبكمية خفيفة، لأن اوريدي الصعود حصل. لما اجي اكون ابحث عن الشراء احب اني اشوف السوق ينزل شوي حتى ابغى ارجع اشتري واصعد معه. طبعا ليش الهدف هنا؟ فيبوناتشي ممتاز، من هنا إلى هنا ممتاز، هذا 50% هنا، وش اللي تحت 50% ممكن نستهدفه؟ ممكن نستهدف هذا الفير فاليو جاب الموجود هنا. الآن اللي ما بعد دخل يعني بيكون الدخول هنا، وقف الخسارة هنا، قد يستهدف ما نحن نستهدفه أو يستهدف القاع في الأسفل. بالمناسبة يعني هذه فرصة لو حب إني أضيف عقود راح أضيف عقود هنا في هذا المكان، هذه فرصة جميلة للإضافة، ولكن أنا ما راح أضيف، راح أكتفي بهذا المقدار. طبعا إياني وإياك كمتداول إنك تغير قرارك بعد ما تكون دخلت الصفقة. ليش؟ لأن اللي يحصل بعد دخولك للصفقة مو مهم، لازم يوصل السعر إما لوقف الخسارة أو الهدف. ممكن السوق يعطيك مثل هذه الحركات كذا، يقول لك لا خلاص من هنا والله بنصعد لازم تشتري، يمكن تشتري وفعلا يصعد، ولكن صدقني هذه بتكون عاقبتها عليك أسوأ بكثير من نفعها. وأصلا لو نجحت يا ويلك ويا سواد ليلك. لو أنت جيت عكست صفقتك من هنا، شفت هذه الذيول هنا مثلا وعكست صفقتك ونجحت وفعلا رحت فوق وأخذت هدفك فوق، يا ويلك ويا سواد ليلك من اللي بيحصل لك بعدها. لأن هذا الربح اللي أخذته من هنا، الربح اللي أخذته من هنا إلى هنا أو إلى أعلى، السوق بيرجع من أضعاف مضاعفة في المرات الجايه، لانك كل ما تشوف شمعتين كذا بتعكس البوزيشن، ومو شرط اصلا هذه الشموع انها تعتبر عاكسه يعني للسوق. خلوني اقول لكم معلومه، بما اننا نشاهد الصفقه يعني خلاص ما عاد عندنا شيء نسويه، نتوقف عن التحليل، نتوقف عن كل شيء. دائما اذا دخلت الصفقه خلاص توقف عن كل شيء وشاهد صفقتك فقط. بما اننا جالسين نشاهد الصفقه، دائما القرارات اللي تخطر لك بعد الدخول في الصفقة هي قرارات عاطفية. ليش؟ لأنك أنت لما دخلت في الصفقة كان تحليلك وأنت بعقلك الواعي قبل ما تدخل، العقل الواعي هو اللي شغال قبل ما تدخل، تحليل عقلك الواعي أعطاك إمكانية الهبوط. فالآن وش اللي يخلي عقلك يرجع مرة ثانية يناقض نفسه؟ العاطفة هي اللي تخليك ترجع تناقض نفسك. إما أنك خايف ان هذا الربح اللي يروح تشوف 1300 1400 تقول والله هذا الحين يرجع يرتد علي، خليه يروح، ايش المشكله؟ ترجع خساره خلها ترجع خساره. بما اننا نخاطر بهذا الشكل ونربح هذا الشكل، خلها تخسر واحده ثنتين ثلاث اربع خمس، ما عندي مشكله، بتجي صفقتين ثلاث ورا بعض رابحه تمسح الدنيا كلها. بالمناسبه بما اننا نتكلم عن المخاطر، اعمل دائما بالمخاطر اللي تناسب نفسيتك. يعني انت ما تتحمل تشوف نفسك بعد صفقة خسران $500، لا تخاطر $500 في صفقة واحدة. يعني في اليوم الواحد مثلا مسموح لك تخسر $1000، لخسرت 500 طبيعي بتشعر بالربكة. لكن لما تخسر $100 أو $200، خصوصا إذا قلنا $100 في الصفقة الواحدة، فأنت لو خسرت 100 عادي، يعني عندك مجال. على عكس لما تيجي تخسر 700 طقة واحدة، بيعطيك شعور بالربكة والخوف إنه خلاص والله بكسر الحساب وخلاص متوتر وما أنت عارف أصلا كيف تتفادى هذا الموقف اللي أنت فيه. ولكن زي أنا الآن عندي 4300 خسارة في اليوم، لو جينا نحسب خسارتي هنا تقريبا بتطلع $500، 230 في 3 تقريبا بتطلع $690 $700، فما عندي مشكلة، ما عندي مشكلة أبدا.
واصلا بمجرد ما نوصل هنا ممكن انزل وقف خسارتي لسعر الدخول. تذكرون قبل شوي وش كنا نقول هنا؟ تخيل الان انك عكست صفقتك، بتقول السوق الحين خلاص لا والله اصلا انا من اول داخل بيع في السوق الحين بيروح لاتجاه صفقتي، خلني ادخل بيع هنا، تلقى السوق رجع عليك مره ثانيه هنا عادي يرجع زي كذا، وبعدين تقول لا خلاص خلني اروح اشتري، وبعدين يرجع ينزل الى ما يجيب الهدف. فانت خلك في صفقتك، بلاش من الكلام اللي ما له داعي. الآن نشوف شمعة جات جميلة جدا. خلونا نشوف الفايف مينت كمان بالمرة. شايفين الفايف مينت كيف جميل جدا، رالي اب وبعدين رجع السوق. ها ايش اللي قاعد يصير عندنا هنا؟ بيجيب الهدف، يلا خلاص هنا وقف الخسارة، سعر الدخول بلس العمولة، يلا الحمد لله تحقق الهدف 3300 دولار، وممكن يوصل إلى القاع اللي في الأسفل 3300 بمخاطر 690 دولار قبل شوي حسبناها، أو 700 دولار. عليكم الحسبة هذه كم مقابل كم، حسبناها 5 لواحد أو 6 لواحد. فهنا بكل بساطة أنت تبحث عن هذا الأمر في الساعات المحددة اللي حددناها مسبقا في الأيام الماضية. الموضوع ليس معقد، ما هو صناعة شيء مستحيل، الموضوع شيء أمامك تنظر له تنتظره يحدث، حدث بسم الله الرحمن الرحيم، تنجح ما تنجح هذا توفيق من رب العالمين. أنت تسوي اللي عليك والباقي تتركه لي سبحانه وتعالى أولا، ثم السوق يقرر هل سيذهب في اتجاه هذه الصفقة أم لا. ولكن لو ما ذهب في اتجاه هذه الصفقة وش اللي راح يصير؟ راح نخسر. وش المشكلة لما تخسر؟ ما في مشكلة. يعني إذا أنا أذكر مرة كنت شاهد مايكل يقول إذا سويتها خطأ وش اللي راح يصير؟ راح تخسر يا صديقي. بكل اختصار خمن وش اللي راح يصير، راح تخسر. في بعض الأوقات لازم تخسر، هذا السوق ما في ربح على طول. يعني الخسارة موجودة لا مفر منها. إذا أخطأت التقدير راح تخسر، أصبت راح تربح. المهم تحاول أنك تصير مصيب أكثر من أنت مخطئ عشان تربح أكثر مما تخسر، بكل بساطة. شوفكم الفيديو الجاي إن شاء الله، وجه على خير، فمان الله.